السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا. شنو أحوالكم؟ اليوم باش نحكيو على سي نبيل معلول. ça y est، officiel، حمدي مدب، سي حمدي مدب عمل قرار، قال باش يخرج. ça y est، خرج نبيل معلول officiel، توا خرجوا وخرج staff technique. خير، خرج معلول، كل شيء باش يتبدل، كل شيء باش يتغير، كل شيء باش يتبدل، حتى العقلية ملعبية، l'entraîneur الملعبية، حتى فما غيابات، اما فما caractère باش يتبدل، فما ال motivation. اما انا اليوم فرحان اللي نبيل معلول خرج، خاطر برشا ماتشوات نفس العغلات، نفس برشا حاجات، كل ماتش كيف كيف. مع نبيل معلول الماتشات الكل اللي خاصين كلهم مع سي نبيل معلول كلهم نلعبهم. كي نكونو خاسرين كان في ال deuxième mi-temps نتحركو، بام نتحركو، première mi-temps باف، لا والو، ما فماش حتى في ال terrain. اما باش نحكيو اليوم على خروج نبيل معلول وخروج staff technique، بالطبيعة يستاهلوا. بالطبيعة كي تشوف البارح معناتها staff technique مع شكون، l'adjoint تاع سي نبيل معلول بوسعايدي، ماش بوسعايدي، ماش بوسعايدي، ما شكون اسمه اللي غزا ورقة حمراء ضد النجم. نتفكر كي تشوفوا البارح يصعد ها في ال conférence de presse، خاسر يا معلم، خاسر، تزعك هكاكا، ها شوف ويتكلم، ها معلم خاسر، ماكش رابح، خاسر كلاسة بشي، افهم في مخك، خاسر كلاسة بشي في رادس يا بو قلب، في رادس، في قلب العاصمة تونس. ما تروحوا البارك. اما انا الحمد لله فرحان اللي سي نبيل معلول staff خرج. ça y est، توا فاسا، كيما ناس قالوا، توا فسخ من جديد وعاود من توا ولعب خاطر fin saison بالعقلية جديدة. لازم تفسخ وتعاود وتلعب بال mentalité تاع الترجي، هكاك لازم الترجي تعمل، فسخ وعوج من جديد، reconstruction تاع l'équipe، استفازة، مدرب جديد، ما شكون باش يجي في الترجي مدرب على عوالم، اما نستناو شكون المدرب. ان شاء الله يجي، كان يجي معين الشعباني ينجم يعمل حاجات في الترجي، ينجم يعمل حاجات في الترجي، عمل حاجات، يعرف الشعباني كيفاش يشري الملاعبية، خاطر هو داخل في اللعبة معلم صاحبي، داخل في اللعبة مع سي حمدي مدب، معناتها ينجم هو حمدي مدب، رياض بالنور، هما يعملوا، يشوفوا يمشوا على الميركاتو والكل. اما المدرب jamais يمشي مع حمدي مدب والكل، مع ال président، معناتها مع الرئيس، مع l'administration الكل باش يعمل الميركاتو. مدرب الرئيس تاع جمعية هو يشري هكا. اما انا باش نرجع اليوم، سي نبيل معلول و staff فرحان اللي خرجوا خير. علاش؟ خاطر كي تشوف الكلاسة ماتشوات غاطت نبيل معلول، غاطت staff تاع الترجي والمدرب يمشوا في الغالط، يمشوا في الطريق الغالط. معناتها هما كي تشوف التغييرات، تشوف التشكيلة، تشوف معناتها l'entraînement، معناتها تشوف l'entraînement، معناتها كي ترانيو ما فماش حاجة. نتفكر في الترجي قبل، في الترجي نتفكر يا حسن l'entraînement تاع قبل كان خير l'entraînement، اما توا خاطر staff technique ما عادش مع عمبالو. وما staff technique علاش ممكن تردهم يتبعوا معلول، وممكن هما ممكن أو معلول نصحهم، قال لهم ما عمبالناش، نعملوا اللي يحبوا، هكاك هما قالوا في محامهم. اما انا اللي فرحان، خرج توا مشى باب الكبير، خاطر staff technique كيف كيف الباب الكبير. توا مدرب جديد على عوالم ان شاء الله يجي. فما ممكن بين معين الشعباني، ممكن مجدي تراوي، برشا مدربات ينجموا يجيو. اما انا بالنسبه لي انا شكون يجي هم على عوالم. كان يجي خالد بن يحيى الموسم هذا ينجم يعمل حاجات سيفا، ينجم يعمل برشا حاجات سنة. كان يجي ينجم يعمل برشا حاجات خالد بن يحيى، كيما معين الشعباني كي ممكن كي باش ينجم يرجع الترجي en tant qu'entraîneur. معناتها اي هو عنده l'expérience معناتها في ال Champions League، في الملعبية كيفاش يعرف الكل، يعرفهم ملعبية pas joueur par joueur يعرفهم. معين شعباني يدخل في l'effectif باف يدخل direct. نبيل معلول خلينا ياسر برشا temps de jeu ومازال ما استاش كيفاش باش، اما ان شاء الله انا مدرب يجيب، ما بالناش que ce soit معين شعباني، خالد بن يحيى، اما au moins مدرب يسم يعمل حاجات، تشكيله باهية مع ملعبات اللي تغييرات الكل عنده يعملهم مريقلين، يعمل تشكيله، يعرف التشكيله، يعرف ال composition، في طريقة اللعبة، في التحكيم، في l'entraînement، برشا حاجات، في ال sérieux. خدمة جديدة، احنا نحبو خدمة جديدة، ملعبية جدد، مدرب جديد، هكاك احنا نحبو في الترجي. اما توا ملعبية جدد مازال صاحبي ال saison مازال تطويل. خاطر فما امبارح في الليل انا كنت فما ناس يقولوا لازم توا نركزوا العام الجاي. مازال العام الجاي، مازال ما تنجمش تركزي على العام الجاي توا. ما لازم توا تركز، تراجي توا مركز على مدرب توا، خاطر الملعبية توا يستناو شكون المدرب. نعرف توا ما يحموش على الماتشات، اما توا يستناو شكون المدرب. توا suspense معناتها من على عوالم شكون باش يجي تاجي، يا معين يا خالد بن يحيى يا برشا حاجات. اما ان شاء الله يجي مدرب باهي يخدم بكدا في الترجي وعنده les qualités ويعرف كيفاش يتعامل مع ملعبيته، يحكي communication. نحبو ال communication في ال terrain، نحبو ال communication que ce soit في ال terrain، في ال vestiaire، معناتها يحسن ال vestiaire، هكاك نحبو. اما شفت البارح، اما باش نحكيو شويه على حمدي مدب، سي حمدي مدب معناتها ممكن هو قال في مخه ça y est خسرنا 3 ماتشات. مش حكايه 3 ماتشات اللي خسرناهم، فما شويه برشا حكايه تاع ماتشات اللي خسرناهم 3 ماتشات نعرف. اما quand même خسرنا 3 ماتشات، معناتها معلول ما عملش حتى شيء، ما عملش حاجات كبار، مع vestiaire عنده برشا مشاكل. خاطر في ال vestiaire توا كان المشاكل توا تاع الترجي، كان المشاكل معناتها تاع معلول والكل هكا. معناتها هذاك ترجي معناتها jamais انا. اما اي كنا نحكيو، اما ال saison مازالت طويلة باش نحكيو على ال saison. الناس البارح نسمع لازم ال saison هاذي ça y est توي وفات. مازالت معلم، عندك كاس تونس، مازالت عندك كاس تونس، لازم تكون عندك كامل في ال championnat، cinquième تاع ال classement في ال championnat، ما لازم تعمل ريمونتادا تاريخية في البطولة تاع تونس. اما توا باش نرجع نحكي المدرب، معناتها المدرب لازم يعمل حاجة باين اللي يساعد الترجي، يعمل تكتيكة باهية يعرفهم. كان يجي ممكن مجدي تراوي ينجم يجي الترجي ينجم، اما كان يجي مجدي تراوي يعرفهم الترجي ينجم يعمل حاجة كبيرة في الترجي. ينجم يعمل حاجة كبيرة في الترجي، خاطر كي تشوف مسجداوي معناتها يعرفهم العباد الترجي، كيما معز، كيما ما شكون، كيما بن حميدة، اي كيما الشعلالي، كيما محمد علي بن رمضان، كيما حمدولوني، كيما محمد علي بن حمودة، يعرفهم، كيما الدفاد، معناتها ينجم ممكن عنده خبرة الشعباني. سامحني، كان يجي تراوي ممكن عنده خبرة، ما تعرفش الكورة. اما انا اللي قلت في مخي ممكن ينجموا ياخو تاجي تشري مدرب provisoire، مش اللي officiel، تاع officiel، اما مش تاع عام الجاي وكل، خاطر عام الجاي باش تلعب Super Ligue africaine، كاس عربية، باش حاجات عام الجاي باش تلعبهم، donc لازم تكون عندك effectif باهي و voilà هكاكا باش تخصن تراجي بالتحكيم. بالنسبة لي انا كي باش يجي المدرب هذا على عوالم surprise، كيما انا قلت suspense، معناتها suspense، ينجم يجي تراوي، معناتها ينجم او l'objectif كان يجي تراوي ولا خالد بن يحيى. déjà لازم يحط ال base، يصلح ال vestiaire، المشاكل تاع نبيل معلول وتاع staff ينساهم، يحطهم في à côté، معناتها de côté، كما احنا نقولوا il met de côté les disputes، يصلح ال vestiaire، الخدمة تاع سي نبيل معلول والتشكيلة في ال composition، التحكيم وال collectif والعقلية. لازم العقلية تتبدل، برشا حاجات مع المدرب لازم تتبدل. اما احنا توا مازال احنا نحكيو باش يجي تراوي، باش يجي حد من ناحية. اما انا نقول لك حاجة معلم، مازالت ما تعرفش شكون باش تشري مدرب. اليوم خرجت معلول، اما شفتوا البارح معلول، معلم معلول، انت راجل، انت راجل، انت مراوي بري عليك، انت مراوي قاعد في ستاد وفي رادس يسبوك. معلم خد هذه في مخك، معلم قاعد هكاك ما تجيش، معلم خاطر امشي ما تقعدش في الماتش هكا، يعمل هكا. معلم عندهم الحق يسبوا، 3 ماتشات ما عملتش حتى شيء، ما تحكيش مع ملاعبيتك، ما عندكش communication، ما عندكش، لا ما عملت، ما سرحتش ال vestiaire، ما عملتش حتى شيء. انا مدرب توا، الملاعبيه تحس يحبوا يعملوا حاجه، تحس الملاعبيه كيما برمزان، كيما معتز، تحس يحبوا يعملوا حاجه. اما معلول يمرمد التغييرات في التغييرات، كعبه ليه jamais يشوف التغييرات، يدخل لي قاس الوهابي، يدخل لي زاد المشموم. المشموم لازم normalement يخرجوا، لازم تخرجوا الترجي من الاستفازه. بن حموده كعبه ليه jamais شفت ملاعب هكاك، jamais. لازم buteur جديد، لازم برشا حاجات تتبدل، العقلية déjà لازم كيما انا قلت لك نصلحوا، لازم تصلح ال vestiaire، العقليه، الخدمه، معناتها كيفاش تخدم في l'entraînement، معناتها كيفاش comment les séances vont s'organiser، معناتها هكاكا comment les séances vont s'organiser، شنو اللي باش يخدم. لازم يشوف le classement ماتشات تاع الترجي، لازم يعمل visionnage، ممكن خاطر ما يعرف شنو اللي صار في الترجي. ما jamais مدرب يجي هكاك يتفرج، jamais، مستحيل. اما باش نجاو نحكيو معلول البارح كي ترجي خاسرة 3 بشيء، والناس اللي قاعدين معناتها ما نعرفش، مش الجمهور، اما ما نعرفش شكون، اما يسبوا في معلول، وهو معلول قاعد هكاكا، قاعد هكاكا، كان جيت راجل قاعد هكاكا وتحس يحب يبكي معلم، تحس يحب يبكي المدرب سي نبيل معلول، تحسه انا حسيته يحب يبكي البارح، وسبت والناس الكل سبوه البارح في الانستغرام، سبوه كلهم، سبوه معلول. وحتى ومعناتها كي معلول، normalement معلول كان جيت انا خاسر ندخل في ال vestiaire ما نتكلمش. الماتش باف ندخل في ال vestiaire، ندخل à l'intérieur du stade في ال vestiaire، نمشي في ال vestiaire وهكاكا. وعرف انا قلت لكم كان الادارة وكان هما الادارة تاع الترجي رجال يخرجوا، اما grâce الجمهور معناتها اي، اما مش grâce الجمهور، خاطر خمجي مدب شاف قال في مخه عليه لازم نخرجوا خاطر saison مازالت طويله، ما نجموش نواصلوا مع المدرب هذا. اذا كان العباد ما فهموش، فما ناس باش يقولوا لي معلول لازم تحترمه عنده خبره. شفت في l'équipe nationale ما نجحش، وشوف توا l'équipe nationale تاع تونس مع سي جلال القادري نشخت تونس، نشخت تونس. اما توا اما الترجي تاع قبل اللي ران وين معلول رانا فيها قبل كانوا ملاعبيه قويين مع المساقبي، كانوا ملاعبيه قويين في ال terrain. عندك شكون؟ كنت عندك خالد الشمام، مجدي تراوي، برشا حاجات. الترجي تاع توا، الترجي تاع معلول وتاع قبل نعملو الفرق. الترجي تاع 2011 تاع سي نبيل معلول وتاع توا ماهوش كيف كيف هكاكا. اما bon توا نشوفو المدرب شكون اللي باش يجي في الترجي و point barre. ما تنساوش تلايكيو كومنتاراتكم وال like وال abonnement وبسلامة. ومتقانا ممكن جمعة، متقانا نهار جمعة في الليل باش نحكيو على ماتش débrief، معناتها باش نعملو débrief، معناتها débrief، معناتها باش نعملو débrief وكاو. ملا ما تنساوش كما قلت لكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام.